هلا حبايبي، شلونكم؟ طبعا يوم جينا لمنتجع البصرة بس ما افتهمنا منه شيء لان قضته اكل. جايبه رقي وياها وجايبه وياها الفطاير واللحم. فطومه قضتها اكل اليوم فطومه. هذا استاذ ثامر الشعيبي، استاذ طارق الحارثي، استاذ حسين الخياط، بعد قلبي، اجمل واوسم منتج حبيبي. وانا سعيد اني اول مرة ادخل البصرة والعراق وياك. يا بعد قلبي كل الهلا بكم. نسيت اجتماع ويانا. يلا يلا امشوا. السلام عليكم. امشوا. وهسه اجينا على كورنيش شط العرب، راح ناخذهم بالبلم. فطومه ايش عجب ما هم زين كنت اصور، هم زين كنت اصور. اي شيء تريد تاكل؟ قالت لي اي شيء اي شيء، جاعت. هسه تريقنا، صار لنا ثواني من تريقنا والله. شنو انت؟ بابا سمين، سمينين، 3 سمان، 4 سمان، بس انا عصعوصي. والله هو جاي يدور اكل بالسيارة. بس باعوا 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 الجمال. هذا فنكم منو هذا يغني؟ الغزالة رايقة، الناس الحلوة سايقه. ما يحكي ما يحكي. تعالوا يمكن مو والله اشتغل؟ اي قول الو. هلا والله يشتغل. يحكي اجنبي، يحكي اجنبي. What's your name? My name is اسد. اسد. والله شوف my name is اسد. لا قال اسد. هسه بس تعرف شو تسوي بشعرك؟ مو زين. لا خليك دير بالك زين، هيك خليه ينزل هيك. خبلت الولد، خبلت الولد بعد، خبلت الولد. بعدنا ما بنسد. يعني انت عندك شعر انت امك خطيه لابس باروكه باع. ثامر شوف انت ما تباوع، ثامر بس باوع باوع، ثامر انت ما تباوع. ست هي هذا عنده شعر ثامر ما اريد اعرف شلون ما تغرق باع قاعدين. ما مقبل، ما مقبل السورة. تظل قاعدة هناك. قومي قومي اقعد يمها، قومي راح تقتلني. راح يرقل البلا والله يساعدني. بس باع شلون مقبلها قدام، باع شلون واقفة هيك، واقفة واقفة هيك، واقفة هيك. دنقي دنقي الجسم. فطومة ما تقدرون تصعدون هيك انتم.